السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله راح نبدي بسيستم الريسبيراتوري. بالبداية راح نبدي ناخذ الكاف، الأدوية اللي نستخدمها في معالجة السعال. بالبداية قبل لا ناخذ هاي الأدوية لازم نعرف شغلة، إنه السعال بنوعين، نوع يكون رطب أو يسمونه اللي وياه بلغم، والنوع اللي يكون جاف. كلش واضح شلون تفرق بين السعال الرطب والسعال الجاف. السعال الرطب وياه بلغم، السعال الجاف بس مجرد كحة جافة تكون. وكل وحدة إلها استخدامات، أو كل وحدة إلها أدوية نستخدمها. يعني السعال الرطب إلى أدوية والسعال الجاف إلى أدوية، تمام؟ ما يصير نستخدم أدوية السعال الجاف على أدوية السعال الرطب، وهسه راح نعرف ليش. السعال الرطب احنا شلون نعالجه باستخدام أدوية مثل الجوافينسين والبروموكسين. هاي الأدوية تشتغل على البلغم، تمام؟ يعني مثلا عندنا البروموكسين، هذا شي يسمونه البروموكسين؟ هذا يسمونه ميوكولايتك. يعني شنو ميوكولايتك؟ يعني يذوب البلغم ونتخلص من عنده ويروح هذا البلغم المزعج. عندنا دواء ثاني اسمه جوافينسين. هذا الجوافينسين شي يسوي؟ هذا يسمونه اكسبكتورنت، يعني طارد للبلغم، يطرد البلغم، يطلع البلغم، يخلصنا من عنده. هذه أدوية شنو؟ هذه أدوية نستخدمها بالسعال الرطب. أما السعال الجاف فنستخدم له أدوية اسمها أنتيتوسيف، يعني أدوية كابحة للسعال، يعني أدوية مثبطة للسعال. مثل إيش؟ مثل الديكستروميثورفان والكودين. وهسه هم راح نجي ناخذهم ونعرف تفاصيلهم. وشغلة مهمة جدا لازم نعرفها، وقلت لكم اياها قبل شوية، انه ادوية السعال الجاف اللي هي انتيتوسيف، الادوية اللي تمنع القحة، ما يصير نستخدمها للشخص اللي عنده سعال رطب. ليش؟ يعني اذا وحدها، اما اذا مرات تجي بكومبينيشن فنقدر نستخدمها. هسه راح نجي نشوفها. ليش؟ لأنه أدوية السعال الجاف قلنا هي أنتيتوسيف، يعني تكبح القحة، تمنع القحة. فإذا شخص عنده بلغم وإحنا نطيناه هاي الأدوية ومن عتل القحة، البلغم راح يبقى بالداخل، ما يطلع، فيخنقه، تمام؟ يبقى بالداخل بالقصبة الهوائية، فيخنقه ما يطلع، تمام؟ لأنه هو شنو؟ هو شو وقت يطلع البلغم مني يقح. فإحنا إذا وقفنا له القحة بعد شنو؟ بعد البلغم ما يطلع فيخنقه، فهذا الشيء ما يصير، تمام؟ فهنا عندنا أدوية السعال الرطب للسعال الرطب، أدوية السعال الجاف للسعال الجاف. لازم تعرفون وتفرقون. وأنا بالملخص هذا كاتب لكم كل دواء ناخذه، كاتب لكم هذا المن يستخدم وهذا المن يستخدم. هسه نجي الأول دراج. طبعا أغلب الأدوية عندنا هي عبارة عن كومبينيشن، أكثر من دواء مسوينه بشراب واحد. وكذلك أغلب الأدوية هي شرابات، أدوية القحة. هذا الشيء لازم تخلونه ببالكم. أول دواء قلنا عندنا هو الديكستروميثورفان. هاي هي مادة وحدها، ديكستروميثورفان. هاي هي من أدوية الأنتيتوسيف، تمام؟ ما أريد أتعمق بالميكانيزم وشون تشتغل بالضبط حتى ما أدوخكم، وإحنا متفقين من البداية نشرح الأدوية ما نشرح فارماكولوجي، تمام؟ بس لازم نعرف الدواء شون يشتغل. الدواء يوقف القحة، تمام؟ فلذلك بما أنه يوقف القحة نستخدمه للدراي كف، يعني للسعال الجاف، تمام؟ ما يصير هاي كونترا انديكيشن، يعني موانع الاستخدام، ما يصير نستخدمه وحده، تمام؟ ما يصير نستخدمه وحده للسعال الرطب. هاي هسه سولفت لكم. شوف، وحده ما يصير نستخدمه، ممكن يجي كومبينيشن ويا أدوية ثانية عادي نقدر نستخدمه. هسه راح نجي نشوف شلون. ممنوع نهائيا نستخدمه جوا السنتين، ممنوع بوصفة أو بدون وصفة، ما يصير. هو أصلا ما يوصفه الطبيب، ما يصير نصرفه الأطفال جوا السنتين. كذلك ما يصير نستخدمه للي عندهم ربو، للي عندهم أمراض بالجهاز التنفسي مثل COPD وغيرها. أكيد من الطريقة اللي يشتغل بيهم هو يمنع السعال. فهذول اللي يصير عندهم ربو مرات شنو يقحون حتى يطلعون هاي المواد اللي ممكن تسوي لهم حساسية اللي موجودة بالرئتين، يطلعوها عن طريق انه يقحون، تمام؟ فاحنا اذا كبحنا لهم القحة
يعني منعنا القحة، هنا راح تبقى هاي المواد اللي تسبب لهم حساسية وزيد لهم الحالة أكثر وأكثر. تمام. بالنسبة للحمل هذا طبعا مختصر، يعني كاتيجوري سي يعتبر، فأكيد ما يصير نصرفه للحامل. زين. بالنسبة للجرعة مالته فهنا تعتمد على العمر. للبالغين أو اللي أكبر من 12 سنة فننطيهم 10 سيسي. انتبه رجاء على موضوع السيسيات، يعني حاول لا تستخدم مصطلح ملعقة أو شيء، يعني هذه الملعقة اللي احنا نستخدمها، يعني ملعقة الشاي، ملعقة أكل، هاي مو الملاعق اللي عندنا احنا، لا هاي ملاعق قياسات خاصة ستاندر، تجي قياس ستاندر. يعني ملعقة الطعام هاي التيبل سبون هاي تجي 15 مل، التي سبون هاي 5 مل ثابتة هذه، بس مو هذين نفسهن اللي احنا نستخدمهن بالبيت. فدائما حاولوا انه مرات يجي القبق هو مرقم بسيسيات، طبعا من نقول 10 مل يعني 10 سيسي نفسها. تمام. او اذا طفل يعني بالسرنجة زين، بالسرنجة حتى تعرف تقيس، وبعدين حتى لو تخليها بخاشوقة وتطيه اياها بالخاشوقة ماكو مشكلة، بس كنت تقيسه قياس صحيح. زين. الأعمار اللي من 6 إلى 12 سنة 5 سيسي 3 مرات باليوم. أغلب الأدوية جرعها متشابهة، فهسه راح يشوفونها متشابهة فما تدوخون بيها. ملاحظات مهمة، ممكن يسوي أدكشن، ممكن يسوي إدمان، هذا أدوية الدكستروميثورفان لأن هو من مشتقات المورفين. تمام. فممكن يسوي إدمان، فممكن يجون ياخذونه الناس المدمنين، يجيك للصيدلية ياخذه، فأنت لازم تنتبه لهذا الموضوع وتحاول ما تصرف الهي. بس هو أأمن من الكودين. هسه راح نجي ناخذ الكودين كذلك يستخدم كأنتيتوسيف نفس الدكستروميثورفان، والدكستروميثورفان أأمن من عنده، أعراضه الجانبية أقل، وكذلك أأمن من ناحية الإدمان. ملاحظة مهمة، ما يصير نصرفه، هسه احنا قلنا جو السنتين ما يصير نصرفه نهائيا. زين. 2 إلى 6 سنوات احنا قلنا 6 إلى 12 اعطينا جرعته، طبعا فوق 6 سنوات نقدر احنا نصرفه OTC بدون وصفة، بس جو 6 سنوات يعني من 2 إلى 6 سنوات هنا ما يصير نصرفه إلا بوصفة. واضح؟ وإذا ردنا نصرفه فالجرعة مالته تكون نص هاي الجرعة، يعني شوف هي بالنص، يعني هنا 10 مل للكبار، للصغار 5، للأصغر من عندهم يعني اللي جو 6 سنوات 2.5 سيسي، أو هو يحددها الطبيب ما طول هو كاتبها بوصفة، فهذا الشيء احنا مندوخ به. هسه نجي للدرج اللي بعده اسمه برومو، طبعا اسماء تجارية. سيديلار هذا اسمه جدا شائع، الشراب مال شركة سامراء اسمه سيديلار. هسه نجي للدرج اللي بعده هو البروموكسين، طبعا اسمه سلفودين، هذا اسمه هم جدا هو الاسم التجاري هذا اللي انا كتبه هو هذا اللي شائع بالصيدليات، وحتى اكو يسمونه سلفودين ما يسمونه بروموكسين. الميكانيزم مالته مثل ما سولفنا هو ميوكولايتيك، يعني ذوب البلغم فنستخدمه للسعال الرطب. هسه نجي للجرعة مالته. اخوان هذا يجي بيه حب البروموكسين، احنا قلنا هو اغلبهن يجي شرابات، بس هذا البروموكسين يجي وياه حب. بالنسبة للجرعة مالته فهي كذلك 3 مرات باليوم. هسه راح يشوفون كلهن يعني اغلبهن 3 مرات باليوم كلهن او اغلبهن. بالنسبة للبالغين الحب، دا احكي عن الحب، البالغين حباية واحدة 3 مرات باليوم. تمام. للأعمار 6 إلى 12 سنة فتعطيه نص حباية، مو حباية كاملة، نص الجرعة تعطيه نص حباية، تقسم الهيا يعني نص حباية 3 مرات باليوم. أما بالنسبة للشرابات ففي حالة أنت تعطيه للبالغين 10 سيسي نفس فكرة الدكستروميثورفان، من 6 إلى 12 5 سيسي، كذلك 3 مرات باليوم نفس هم فكرة الدكستروميثورفان. وإذا 2 إلى 5 سنوات 2.5 سيسي. هنا أنا هم قلت لكم 2.5 سيسي، بس هنا أنا قلت لكم ما يصير نصرفه إلا بوصفة من 2 إلى 5 سنوات. واضح؟ هنا أنا لا عادي البروموكسين تقدر تصرفه ماكو مشكلة، بس اكو ادوية أأمن للأطفال هسه راح نجي نسولف، يعني هو دواء خاص للأطفال هسه راح نجي نسولف، بس هذا إذا يعني عندهم سعال رطب نقدر نصرفه ما بيها شيء. شوف هو كاتيجوري أي يعني كلش آمن ما بيه مشكلة. افويد يعني هنا نتجنب استخدامه الجو 2 إلا بوصفة أفضل. هو آمن ما بيه مشكلة، بس تطيب وصفة أفضل اللي جو 2. هنا كونترا انديكيشن مهم جدا، لازم تفهموه تستوعبوا. اي دواء يجيني
يشتغل بهاي الميكانيزم الميوكولايتيك اللي هو البروموكسين احنا اللي راح ناخذه، يشتغل بميكانيزم الميوكولايتيك. هذا ما يصير نصرفه في حالة البيبتيك ألسر اللي عندهم تقرحات بالمعدة أو بالاثني عشري. ليش؟ لأن هاي الميوكس هو شنو اسمه؟ ميوكولايتيك، يعني يذوب الميوكس. هذا الميوكس هو البلغم نفسيته هو ميوكس، فاحنا نستخدم هاي الادويه حتى نذوب البلغم، مو تمام؟ بس انا كذلك عندي وين ميوكس يبطن لي الجهاز الهضمي من ضمن المعده والاثني عشري. هاي تحمي شنو؟ تحمي البطانه مال الجهاز الهضمي من التقرحات. فانا من اجي اذوبها، هو ما راح يذوب لي الدواء هذا، ما راح يذوب لي بس البلغم يعني اللي انا اريد اطلعها بالقحه، لا يذوب لي كذلك البلغم، او ياثر، يعني هو مو يذوب 100%، لا ياثر انه يقلل من الميوكس اللي موجود وين؟ بالجهاز الهضمي. واضح؟ فبالتالي ممكن يقلل الميوكس، هي الميوكس هو اللي دا يحمي الجهاز الهضمي، فيزيد خطر شنو؟ خطر التقرحات. اذا شخص ما عنده مشكله، ما عنده قرحه، ما راح تاثر عليه، يعني هو راح يقلها بشيء بسيط، ما راح تاثر عليه. بس اذا شخص هو اصلا عنده قرحه، لا هنا راح تاثر عليه. فانت تساله، اللي يفضل تساله اذا شخص يعني خاصه الكبار بالعمر يصير عندهم هذا الموضوع، تساله عندك قرحه؟ يقول لك ايه، ما تنطيه هذا، ما يصير تصرفه. تمام؟ هسه نجي للأدوية الباقية. الأدوية الباقية هي عبارة عن أسماء تجارية بكومبينيشن أكثر من دواء، فراح نجي ناخذ الاسم التجاري وناخذ الكومبينيشن ونشرح كل واحد شنو شغله حتى تعرف شلون تصرفه. واضح؟ هسه راح نجي للتسلت. التسلت هذا كومبينيشن عبارة عن شنو؟ عن جلايسيريل جواكوليت. شنو هذا؟ هذا نفسيته الجوافينيسين اللي قبل شوي قلت لكم اياه، هذا اكسبكتورنت كابح للسعال، هذا نفسيته اسمه جوافينيسين، له اسمين يعني، اما هذا اما جوافينيسين. بعد شنو عندنا؟ الكلورفينرامين، هذا راح ناخذه ان شاء الله بالمحاضره الجايه. هذا انتي هستامين. يعني شنو انتي هستامين؟ يعني يستخدم للحساسيه، راح ناخذه بالمحاضره الجايه ونعرف تفاصيله. بس هسه اللي اريدك تعرف عنه انه هو مضاد للحساسيه. تمام؟ بعد عندك شنو؟ عندك الفينولفرين. هذا الفينولفرين شنو؟ هم راح ناخذه ان شاء الله بالمحاضرات الجايه. هذا ديكونجستنت. يعني شنو ديكونجستنت؟ يعني مضاد احتقان. فاذا شخص عنده، هذا خاصه يستخدمونه للاطفال. تمام؟ للاطفال هذا يستخدمونه. اذا الطفل عنده قحه وقحه رطبه، وهاي القحه يعني عنده كذلك حساسيه وعنده احتقان بالأنف، يعني الخشمة مسدود احنا نقول، هذا تستخدم له هذا الدرج تسلت. تمام؟ من المكونات مالته. فأنت تعرف المكونات، لازم تحفظ المكونات هنا. صح، هو ما يجيك بهالاسم، ما يجيك مكونات وانت تصرفها، يجيك بالاسم التجاري تسلت، او ممكن تجي اسماء تجارية ثانية بس بها نفس الكومبينيشن، فانت تفهم. واضح؟ فهنا من المكونات انت تعرف الاستخدام. واضح الفكرة؟ للسعال الرطب أكيد، لأن هو بهذا. طبعا هنا الميكانيزم أنا أقصد فقط هذا الدرج الأول، الباقيات الميكانيزم أنا ما كاتبه لأن راح ناخذهم بالمحاضرات الجاية وتعرفوها. الجرعة مالته نفس الأدوية اللي أخذناها. طبعا هو للأطفال، فالجرعة مالته مو مال البالغين تكون 10 سي، لا مال الأطفال تكون 10 سي، وكذلك 3 مرات مثل ما أخذنا قبل شوية. إذا عمره 2 إلى 6 سنوات 5، بس إذا 6 إلى 12 10 سي، يعني ضعف هذين الأدوية اللي هسه كنا ناخذهن. دني كنا شو نقول للبالغين 10 سي، هنا لا، لأن هو أصلا مخصص للأطفال، فالجرعة مالته هي مخصصة للأطفال. ف10 سي إذا كان عمره 6 إلى 12 سنة، أما إذا عمره 2 إلى 6 سنوات فيكون 5 سي. كاتيجوري سي يعتبر هو اوكي ما ينصرف للحامل، بس يعني كذلك هاي الشغله لازم تخليها بالك انه هو كاتيجوري سي، هو للاطفال مخصص، بس كذلك انه ما يصرف للحامل. اعراض الجانبيه مالته انه يسوي سيديشن، يسوي لي نعاس، يسوي اعراض جانبيه ثانيه، هذا راح ناخذها لما ناخذ الانتي هستامين. هو ليش يسوي سيديشن؟ لان بي انتي هستامين، فيسوي سيديشن، يسوي نعاس، يسوي اعراض جانبيه ثانيه.
مثل يسوي احتباس للإدرار، فما يصير نستخدم الأشخاص اللي عندهم بروستات وغيرها. بس هاي إن شاء الله راح ناخذها بالمحاضرة الجاية. ليش ما ذكرتها؟ لأن راح نستخدمها للأطفال. الأطفال ما عندهم وينكو طفل عنده تضخم بالبروستات، فعادي تقدر تصرفها ماكو مشكلة. بس اللي تخليه ببالك إنه يسوي ينعس. هذا اللي ما تدرخن إنه كل دواء هذا ينعس هذا ما ينعس هذا، هاي ما تدرخن. يعني مو أنت تحفظ التسلت ينعس، لا، انت ايش تحفظ مكونات التسلت، وتعرف انه هو بكلورفينرامين، والكلورفينرامين هو انتي هستامين، بالتالي هذا الدواء ينعس. انا جاي الح بالشرح مال هذين الادويه بالبدايه، لانه الباقيات كلهن يشبهنهن وبنفس الافكار. فانت ما تحفظ الدواء نفسيته الاسم التجاري واعراضه الجانبيه، لا، انت تعرف لي شلون يشتغل، تعرف لي المكونات مالته، ومن ضمن المكونات تعرف انه اكو انتي هستامين، فالانتي هستامين ينعس. هسه تقول انا ما اعرف الانتي هستامين ينعس، راح اقول لك هسه قلت لك وصرت تعرف. وبالمحاضره الجايه راح اخذ لك الانتي هستامين، اشرح لك اياها بالتفصيل، واشرح لك كل اعراضهن الجانبيه، واقول لك من هو اللي ينعس ومن هو اللي ما ينعس. فلا تخاف، الموضوع جدا بسيط، بس انتظر ان شاء الله المحاضره الجايه وتفهم الامور كلها. والفينولفرين احنا ايضا ناخذه بعد الانتي هستامين، ناخذ الديكونجستنت اللي هو من ضمنهن الفينولفرين، وهم ناخذ تفاصيلهن كلهن. واضح؟ زين. هسه الدرج اللي بعده اسمه ساملين. الساملين منين متكون؟ متكون من داي فينيدرامين. هذا الداي فينيدرامين هو انتي هستامين. واضح؟ كذلك متكون من امونيوم كلورايد. هذا الامونيوم كلورايد يشبه البروموكسين، كذلك يعتبر ميوكولايتك. واضح؟ كذلك بي صوديوم ستريت وبي منثول. هذا هم إلهن فوائد. يعني مثلا المنثول هذا يعني يعطيك شعور بالراحة. شاف مرات تشرب شراب هيك تحس بالانتعاش، وهذا بسبب المنثول. بس المهم هنا أن تعرف أنه عنده بي أمونيوم كلورايد، وهذا الأمونيوم كلورايد يكون ميوكولايتك. افتهمنا شنو يعني ميوكولايتك. بالنسبة للجرعة مالته فيكون 5 إلى 10 سي، يعني حسب إذا كبير 10 سي، إذا 6 سنوات إلى 12 سنة تنطي 5 سي، وأقل من 6 سنوات يفضل أنه تطيب وصفة فقط. ما يستخدم للبيبتيك ألسر، ولا يستخدم للحامل، ولا يستخدم للمرضع. هاي انتهينا من عدها. ما يستخدم للبيبتيك ألسر للأشخاص اللي عندهم شنو؟ أشخاص اللي عندهم قرحة بالمعدة أو بال12. ليش؟ لأنه هو ميوكولايتك، شرحت لكم إياها قبل شوية. يفضل تتجنب الأشخاص اللي عندهم ديابيتس. تمام؟ وهو كاتيجوري سي، فقلناها لا يستخدم للحامل. من الأعراض الجانبية مالته إنه يسوي لي يورينري ريتنشن، فما يصير تستخدمه للأشخاص اللي عندهم شنو؟ تضخم بالبروستات، لأن هم أصلا يصير عندهم احتباس للإدرار، وهذا الدواء يسوي احتباس للإدرار، فهنا يصير المشكلة مضاعفة. ليش يسوي احتباس للإدرار؟ لأنه بي دايفينيدرامين. الدايفينيدرامين هو صح انتي هستامين، بس كذلك عنده خصائص انتي كولينيرجيك، فيسوي انتي كولينيرجيك ادفيرس افكت او انتي كولينيرجيك سايد افكت، اعراض جانبية خاصة بالانتي كولينيرجيك. هاي ان شاء الله راح ناخذها بالمحاضرة الجاية، تعرفون كل هاي التفاصيل. هسه الدراج اللي بعده اسمه اكسيديل. شو اسمه؟ اكسيديل او اكو دراج ثاني اسمه برونكيوم، وكذلك اكسيفنت. هذني تقريبا نفس المكونات، بس الجرعة هنا عندنا راح تختلف، التراكيز راح تختلف. هسه راح نجي ناخذهن. اول شيء الاكسيديل. هذا الاكسيديل هذا شبيه بجوفينيسين، قلنا هذا نفسي الجوفينيسين يعني نفس الاسم، وبثيوفيلين. هذا الثيوفيلين شنو؟ هذا الثيوفيلين موسع للقصبات. فإذا أجاك شخص عنده قحة وقحة رطبة، وياها شنو؟ وياها يقول لك أنا اختنق، أحس نفسي مختنق، تمام؟ هنا ايش تنطي هذا الدواء، لأن هذا الدواء يوسع القصبات ويقدر يتنفس يعني بطريقة أفضل. فاستخدامه للأشخاص اللي عندهم سعار رطب أكيد، لأن هو عند بيجوفينيسين وعنده shortness of breath، يعني عنده صعوبة بالتنفس. الجرعة مالته طبعا 5 إلى 10 سي حسب العمر أكيد. جوا السنتين ما يصرف إلا وصفة. هذه شغلة كلش مهمة، لأن هو أصلا بيثيوفيلين، فيفضل أنه ما تطي للأطفال بشكل عام، يعني حاول تنطي فقط للكبار، لأنه بيثيوفيلين، والثيوفيلين يعني شوية بمشاكل.
ما يصير تستخدم لا للحامل ولا للمرضع. تمام. كذلك للي عندهم ديابيتس ما يصير تستخدم لهم اللي عندهم سكر. وكذلك عندهم امراض بالقلب بسبب احتوائها على الثيوفيلين. هذا الثيوفيلين يسوي مشاكل كلش كبيره بالقلب، فما يصير نستخدم لهم اياه. زين. البرونكيوم والاكزيفنت نفس المكونات، فبالتالي نفس الاستخدام ونفس الموانع مال الاستخدام. الجرعه مالته للبالغين 15 الى 30 مل مرتين او 3 مرات باليوم حسب الحاله. واذا من عمر 8 الى 17 سنه 15 مل. تمام. يفضل ما ننطي اللي اقل من هذه الاعمار، لانه قلنا عندنا يعني ادويه امن لهم، مثل ايش؟ مثل السيدافين دي. هذا السيدافين دي هو اصلا هذا مخصص للاطفال، حتى تشوف بصوره طفل. هذا الشيء يحتوي على ديكستروميثورفان. قبل شويه اخذناه، هذا اول واحد اخذناه، هذا اللي هو اسمه التجاري سيدلار. وكذلك يحتوي على كلورفينرامين. الكلورفينرامين قلنا هذا انتي هيستامين مضاد للحساسية، فإذا عنده حساسية وعنده سعال ننطي هذا الدواء. الجرعة مالته 5 سيسي 3 مرات باليوم. أعمار أكثر من 6 سنوات. متى للكبار، لأن الكبار عندهم أدوية ثانية، يعني هذا للأطفال مخصص. هو الجرعة مالته وتفاصيله كلها مخصص للأطفال. وقلنا 6 سنوات فما فوق. أقل من 6 سنوات طبعا أقل من 2 ممنوع استخدامه، لأنه هو بديكستروميثورفان. من 2 اقل من 2 ما يصير نستخدمه. 2 الى 5 سنوات الا وصفه، لانه بديكستروميثورفان نفس التفاصيل اللي سولفناها عن الديكستروميثورفان. مو قلنا ما يصير نصرفه الا وصفه، قلنا OTC اكثر من 6 سنوات. تمام. فهنا نفس التفاصيل تنطبق على هذا الدواء. يعني انا ما ارجع كل ساعه اعيدهن، لان انت حفظتهن بالديكستروميثورفان، واي دواء يحتوي على ديكستروميثورفان راح تنطبق عليه نفس الموضوع ونفس الكلام. دراج اخر ايضا شائع اسمه الإيسيلين. هذا الإيسيلين بأمونيوم كلورايد. أمونيوم كلورايد افتهمناه للسعال قبل شوية، أخذناه للسعال الرطب. كذلك بكلورفينرامين، يعني نفس هذا الدواء بس بمكان ديكستروميثورفان بأمونيوم كلورايد. طبعا هذا للسعال الجاف، انتبه لي، سعال جاف مو سعال رطب، لأنه بديكستروميثورفان. تعرفت ديكستروميثورفان شنو هو؟ أنتيتوسيف، فيستخدم للسعال الجاف. كذلك عندك هنا أمونيوم كلورايد، فيستخدم للسعال الرطب. بالنسبة للجرعة مالته، فإذا أعمار أكثر من 12 سنة 10 سيسي، 6 إلى 12 5 سيسي، نفس الجرعة اللي احنا متعودين عليها. ما يصير نستخدمها أقل من 2 سنين. هسه نجي للتوسيرام. التوسيرام ايش بي كودين. انتبه، بكودين. الكودين شنو؟ يشبه الديكستروميثورفان، بس الكودين هنا يعني نفس الشغل، بس هنا الكودين اعراضه الجانبيه اعلى. اعراضه الجانبيه طبعا يعني ممكن يسوي constipation وغيرها من المشاكل، يعني ان شاء الله راح ناخذها فيما بعد. بس الفكره هنا انه الكودين يسوي ادمان اكثر. واضح؟ فهنا اكيد ما تنطي للاطفال بكودين. شلون تنطي للاطفال؟ والكودين قلنا أعراضه الجانبية أعلى. والكودين كذلك به خصائص مسكنة. صح احنا الجرعة اللي نستخدمها تختلف عن الجرعة اللي نستخدمها كمسكن، بس ممكن يهدئ شوية إذا أكو آلام أو من هاي المشاكل. تمام. والكودين قلنا يسوي إدمان أكثر من ديكستروميثورفان. فهنا ما تعطيهم يعني يجوك ذول المدمنين وهاي تعرفه من شكله يعني. وهاي بالممارسة انت تبدي يصير عندك خبرة بالتعامل مع هيج حالات. بكذلك فينولفرين، افتهمنا الفينولفرين والإفيدرين، هذول اثنيناتهم ديكونجستنت، يعني ذولا مضادات للاحتقان. كذلك عندك الكلورفينرامين، هذا مضاد للحساسية. فانت تعرف من الحالة اللي تجيك انت تقيمها. يعني عنده مثلا يجيك يقول لك أنا عندي قحة رطبة لو جافة، أنت لازم تعرفها. شنو الأعراض اللي ويا القحة؟ يعني عنده مثلا عندك حساسية، تعطس، عندك مثلا انسداد بالأنف. هذه من هاي التفاصيل أنت تعرف تصرف للدواء المناسب حسب الأدوية اللي عندك والمكونات مالتها. فلازم أنت حافظ المكونات حتى من تجيك الحالة تعرف شلون تصرفها. واضح؟
طبعا هنا الميكانيزم انتيتوسيف انا اقصد الكودين فقط، الباقيات راح ناخذهم ان شاء الله بالمحاضرتين الجايات، نعرف تفاصيلهن كلهن. فانت ممكن بعد ما تخلص هاي المحاضره ما تكون مستوعب استيعاب كامل، طبيعي، لانه الادويه هاي لسه ما ماخذها، الكلوروفينرامين لسه ما ماخذها انت، الافدرين والفينولفرين لسه ما ماخذهن، فطبيعي من نكمل التنفسي راح يكون الامور عندك كلش واضحه. بس هسه انا هم اريدك تقراه، يعني مو تعوفه وتقول لا اريدك تقراها، لان انا قلت لك الفينولفرين شنو، قلت لك الكلورفينرامين شنو، بس بشكل سريع ما فصلت لك اياه، ان شاء الله بالمحاضره الجايه افصل لك اياها اكثر. الجرعه مالته للبالغين 10 سي سي 3 مرات باليوم، هاي كل ساعه نعيدها الجرعه نفسها. هسه عندنا 3 ادويه هم شائعه. طبعا اخوان، يعني هسه الادويه اللي احنا اخذناها هذين الادويه يعني الادويه مو الاعشاب، هسه راح نجي ناخذ الاعشاب. هاي الادويه اخوان اللي انا اخذت لكم اياها مو كلها، ما اقدر اعطيك ادويه لو ما ادري شو يصير، ما اقدر اعطيك كل الادويه، لانه الادويه كلش هواي، اسماء تجاريه كلش هواي، بس انا اعطيتك الشائعات اكثر والاكثر والشغلات اللي نصرفهن اكثر شيء بالصيدليات. فانت اي دواء تشوفه مال قحه مو تجي تقول ما شرحت لي اياه، اي دواء تشوفه، اي اسم تجاري تشوفه، تجي تشوف مكوناته تقراهن، راح تشوف نفس المكونات اللي هسه احنا بدنا نشرحهن، نفس المكونات بالضبط. شوف هذين المكونات اللي احنا شرحناهن كلهن تلقاهن نفسهن بالضبط، واذا لقيتهن بنفس شوف هذين تنتبه عليهن. يعني هسه مثلا هاي الثيوفيلين اللي موجود هنا هو 150 ملغرام، تمام، هاي بكل 15 مل، بكل 15 سي سي. كذلك الجوافينسين ايش قد 90 ملغرام. اذا لقيت هاي التراكيز نفسها، حتى الجرعات اللي تصرفها نفسها، اذا نفس التراكيز، هو غالبا نفس التراكيز يجن، حتى انت تعرف انه تصرفه بنفس الجرعه اللي انت متعود عليها، واضح؟ فتجي تشوف اي اسم تجاري عندك بالصيدليه، تقرا المكونات راح تلقاهن نفسهن اللي انا شرحتهن. لو تلقى دواء مال سعال رطب، لو دواء مال سعال جاف، تلقى وياه شو اسمه دواء مثلا مضاد احتقان، تلقى وياه مثلا مضاد حساسية، فكل المكونات نفسها راح تلقاهن. واضحة الفكرة هذه؟ فلازم انت تعرف للمكونات، اهم شيء تعرف للمكونات، وكذلك كل اسم تجاري شنو المكونات الموجودة به حتى تعرف شلون تصرفها بالصيدلية بشكل مناسب. هسه نجي للشرابات اللي تكون اعشاب، مثلا عندك الميلروسم. هاي الميلروسم هذا ثايم، يعني من الثايم، من الزعتر. الزعتر بخصائص مضادة للبكتيريا، يعني فممكن انه يخلصنا اذا اكو اصابة بكتيريا، ممكن يخلصنا من عندها. يستخدم طبعا، هو شراب اعشاب، فعادة تقدر تستخدمه للسعال الجاف او للسعال الرطب، ماكو اي مشكلة. للبالغين الجرعة مالته 7.5 سي سي 3 مرات، وكلها 3 مرات باليوم. من عمر 6 إلى 12 سنة 5 سي سي، من 2 إلى 6 2.5 سي سي. فتحاول تحفظ الجرعة الأولى، والباقيات يعني تقريبا بالنص. هاي 5 سي سي يعني مو بالنص، اللي بعدها 2.5، يعني حتى شوية تسهل لك الحفظ مالتها. ما يصير تستخدمها للأشخاص اللي يستخدمون أدوية، هاي الأدوية اللي يسموها بلود ثينر، أدوية اللي هي تخفف الدم، يعني هاي مال الجلطات، الأدوية مال الجلطات ما يصير تستخدمها، تمام. ليش؟ لأنه هو أصلا هذا الدواء بخاصية، يعني هو الزعتر نفسيته بخاصية أنه يخفف الدم أو يقلل من التجلطات مال الدم. بالتالي إذا هو دا ياخذ أدوية تقلل تجلطات مال الدم، وهذا الدواء هم يقلل تجلطات مال الدم، فراح يزيد خطر النزف. هاي إن شاء الله راح ناخذها بعدين، من راح ناخذ التجلطات أشرح لكم هاي الفكرة. بس هسه إنه أنت تعرف ما يصير تستخدم الأشخاص الكبار بالعمر. أنت إذا جيك كبير بالعمر غالبا دا ياخذ هاي الأدوية اللي هي تقلل أو تمنع التجلطات، فأنت تسأله، إذا قال لك إيه ما تصرف لها، تصرف لأدوية ثانية. كذلك الأشخاص اللي عندهم كانسر، يا أما بالبريست أو باليوترس. ليش؟ لأنه هذا الزعتر يشتغل شغل الاستروجين، فالاستروجين ممكن يسوي لي كانسر باليوترس أو بالبريست. يعني هاي تاخذوها بالكانسر. صراحة احنا ما راح نشرح كانسر، يعني بالدورة مالتنا ما راح نشرح كانسر، لأنه الكانسر مو فد شيء هين أشرح لك إياه هيك، يعني ما حد يجيك للصيدلية يقول لك عندي هذه الحالة وتعال اعطيني علاج. الأدوية اللي تحتاج تعرفهن هن فقط اللي أنت تأخذهن بالفارماكولوجي بالمرحلة الرابعة الكورس الثاني، تمام. تعرفون تفاصيل الكانسر كلها. زيكف كل الشائع، زيكف
يستخدم السعال الرطب أو سعال الجاف. الجرعة مالته للبالغين 10 سيسي، وللأطفال اللي هم أكثر من سنة ما يصير تستخدمها للأقل من سنة، فتكون 2.5 إلى 5 سيسي حسب عمره. يعني مثلا إذا من سنة إلى 6 سنوات تعطي 2.5، تكون 6 سنوات إلى 12 سنة تعطي 5 سيسي حسب عمره، وأكيد 3 مرات باليوم. ما يصير تستخدم للحامل، هاي شغلة كلش مهمة، لأنه يعني زي كفه هواي ينصرف وهواي موجود بالبيوت، خاف يعني حامل تاخذه هنا تتنوه من تصرفه، ما يصير يستخدم للحامل. كذلك اللي ضغطهم عالي لأن هو يصعد الضغط، فيفضل ما تعطيهم إياه. واللي قلنا الأطفال أقل من سنة هم نعطيهم إياه. البروسبان آخر درج أيضا كل شائع عندنا بالصيدليات. هذا البروسبان أيضا يستخدم للسعال الرطب والسعال الجاف. الجرعة مالته نفس الجرعة مالت من تقريبا مال الميلورسم، اللي هو إذا من البالغين 7.5 سيسي، من 6 إلى 12 سنة 5 سيسي، من 2 إلى 6 سنوات 2.5 سيسي، وكذلك كنا 3 مرات باليوم. بس هنا وصلنا لنهاية المحاضرة. صح المحاضرة صارت طويلة، عذرا لأن المحاضرة صارت طويلة، بس شنسوا هواي أدوية عندنا. أنا ما أفضل أنه أسوي لكم بارتات، يعني فيديو واحد حتى تشوفه وتفضل السالفة هذه. إن شاء الله يكون موضوع السعال صار سهل وبسيط عليكم، وإن شاء الله شرحت لكم إياه بطريقة يعني ما مشروحة سابقا وما سامعين بها سابقا. هي تنقرأ أدوية السعال، تاخذ الاسم التجاري وتيجي تفصل المكونات مالته، تفهم المكونات مالته حتى تعرف شلون تصرفه. أي سؤال عندك، أي شغلة ما واضحة، أي إضافة تحب تضيفها، أي دواء أنا ما شرحته أنت تحب تضيفه، تقول والله هذا اسم، هذا دراج، هذا اسم تجاري احنا دائما نصرفه، هذا الدواء وهذه مكوناته، شوفوا هذه جرعته. فتقدر انه تتفضل تكتبه بالتعليقات، ويفضل تعليقات التليجرام حتى تقدر تحط صورة وتقدر تحط هاي التفاصيل. وحتى أنا إذا عندك سؤال أقدر أجاوبك إياه بشكل بصمة، لأنه بالتعليقات مال اليوتيوب ما أقدر أدز ببصمة ولا أقدر أدز لك صورة ولا شيء. وبس يعني إذا عجبكم الشرح وإذا استفاديتوا من عنده، يا ريت تدزوا لأصدقائكم يستفادون كذلك. أتمنى لكم التوفيق، مع السلامة.